ابوي الى يجيبونه الي، الى ما اصلي صلب الجدر وظل عاين عليه واخلي يوم بطوله هو تذابك بالجدر. جاسم بمجر اللي بخيتاوي ها بشرفي خايب بطرقعة اللي فتكام وداعت عمري. يا دعوشي. خايب يا دعوشي، طول لك عمر بشرف محمد، من كون جعل ابني ابي طالب وياكم همه خايب ولا نخلي منكم نفر. بشرفي للسعودية وراكم، خايب عمي تركيا وملاوش تركيا، خايب حتى خايب تروح، خايب خايب تروح، كاذب عليكم دواء وقطعكم قطع. خايب عمي شو اسمه؟ تو بني دواء يذبون علي. خايب عمي ولا شو اسمه ابغى وش اسمه، اللهم هالقصير بخشم ولا خايب هذا. برزاني. خايب صاحبنا العبادي، العبادي. لا، العمري العمري. وين العمري؟ إيه. العمري بس وصلها. إيه. العمري بشرف محمد الا ما يشوفون عين السبع حمراء ما يصير، ياذب عليهم بنزين، ياذب عليهم نفط، يا تركبوني وطياره وذب عليهم نفط الموصل. شو تقول العامري؟ احترق بابوي، حطونا بالكوتر ولا اذب البراميل دفع هيك برجلي. شو تقول؟ سيت روحي رقبيها. كون يقول كون هاي الحادية مال المقاومة. ما اعرف ارمي بالحاديه، الدرفع براميل. ترفع درامات. هو عيب بالحرق. هيك وهو بها دفع. بالحرق، هو بالحرق، انا قلت. العامري. يسوي دهب. سوي لكم على سخطه بلا يادي، ها بلا يادي سوي. صولة يسوي. صولة العباس ابو فاضل. ها بعد روحي. شو تقول؟ لا، العمري. العمري هذا بيتنا خاش والفرطوس والفريجات والبوعلي والله القادة قوة بدر، خاب خذوا كاس عليهم خابتك.